لا هتزعل كمان الاتحاد السكندري منك كده. لا استاذ عادل شكل. احب اوجه رساله لامام عاشور واقول له خنت اليوم بعت اليوم. الله ظهر الحق. ظهر الحق. يا مود استيعاق، يا مود استيعاق يا ولد اهو عملها لي ما كدبنيش وعملها لي. يلا حجازي يلا خليك سالك يلا حرام عليك يلا بص حرام عليك حرام عليك مين اللي عمل الباص ده؟ تخيل مش بنزيما يضيعها، الشناوي يصدها. يا ولد يا ابن اللعيبه يا لهوي. يبقى الاهلي هو الاهلي. اتحاد جده قعدوا يشتموا. بص جماهير اتحاد جده ماشي طالع كينج اللعب. معاكم بولا سمير وهو لايف رياكشن تاريخي ان شاء الله لتاهل النادي الاهلي لنص نهائي كاس العالم. مبدئيا ارحب باصحابي واعز اصدقائي يوسف هارون. اهلا بيكم في لايف جديد مع كينج اللعبه. ارحب بصديقي مينا سمير مينا عصام. اهلا. طبعا مباراه مهمه، ماتش بدا بقاله 5 دقايق شغال. لكن الاول نعرف توقعات من اصدقائي. 1-0 للاتحاد. 2-1 للاتحاد. 2-1 للاهلي ان شاء الله. بص خدها منك ثقه، محمد هاني ما بيظهرش غير في الماتشات الكبيره. بيرسي تاو افضل لاعب في افريقيا. بيرسي تاو افضل لاعب في افريقيا صدقني يا ابني. يا ابن اللعيبه. لوك رفاعي الدسوقي عامل لوك رفاعي الدسوقي. طبعا برضو مفاجآت نادي اتحاد جده ايه؟ ان عبد الله المعيوف مش واقف اساسي، والحارس الاجنبي بتاع اتحاد جده ده مش بيلعب، مع انه هو الحارس الاساسي للفريق على حسب معلوماتي لو كانت صح. ولكن غريبه يعني عبد الله المعيوف اخذ على عينه 4 من الاهلي في كاس العالم السنه اللي فاتت وهو مع الهلال. فاكر عبد الله المعيوف؟ فاكر ال4 بتاع السنه اللي فاتت؟ كل احترام. انت متابع كينج اللعبه طبعا. ده لا كل التقدير ليك، بس انا بكلمك في حقيقه. عبد الله المعيوف 4 السنه اللي فاتت مش هينسوك ان انت دلوقتي بتلعب مع اتحاد جده وهتاخد 4 فوق. كل اللي اقدر اقول عبد الله المعيوف احنا بنحترمك كشخص، لكن في الملعب بنحترمك برضه. طبعا فريق محترم، ولكن فريق وضيع يظل فريق وضيع. فريق الاهلي صح؟ فريق اتحاد جده قليل الادب، فريق وضيع. هو الاتحاد السكندري ده اتحاد جده يا مين؟ لا هتزعل كمان الاتحاد السكندري منك كده. لا استاذ عادل شكل. طبعا صفقه الموسم امام عاشور. طبعا صفقه امام عاشور طبعا كلكم عارفين عدم حبي ليه وعدم رضاي عن صفقه امام عاشور ومجيئته النادي الاهلي. صفقه امام بامانه يعني من الصفقات اللي احنا كزملكاويه. بالتوفيق لكريم بنزيما. يا لهوي كانت بقى وحشه، بس هو علي معلول غبي قوي. يا لهوي يا لهوي يا ولا شنو يا لهوي طلع على هو اللي شالها يا عم. هو اللي شالها. مين اللي مش هو اللي شالها؟ هو اللي شالها. استنى بس يا نهار اسود. كورنادو ده صدقني هو اللي شالها. صدقني شالها عشان هو شالها بامانه. طب هو جون يا عم، انت بتنطحني في ايه؟ جون يا ابني، ده الولد واقف لوحده اهو. اوف احيد واقف لوحده يا جدعان. احب اوجه رساله لامام عاشور واقول له خنت اليوم بعت اليوم. جاي في ايو. لا بيرسي تاو حلو قوي بجد بامانه. بيرسي تاو حلو قوي الماتش ده. وحلو يا يا ولا يا علي حلو يا علي. بس تعب علي. حلو يا علي. على حرام يا علي. احيي تعب انا علي. حاسس ان علي معلول بجد تعبان. كبر علي. كبر. يلا بينا كهربا لي. ولا ضربه جزاء. انا كهربا بيحنكش يا جدعان. انا بقول لكم اهلاوي كهربا بيحنكش. يعني مش ضربه جزاء؟ لا الله اعلم، وانا شفتها بس هو بيحنكش. يعني هو مجرد ما دخل ال 18 فهو بيحنكش. طب انت يا رب تكون ضربه جزاء، اتمنى تكون ضربه جزاء فعلا. طب انت مع ان كهربا اهو راح للفار. الفار يبقى حكم محترم. ايوه حكم. بص راجل اولا الشخصيه، عيب الشخصيه. هو كهربا متعصب ليه؟ يا ابني ضربه جزاء. طيب يا عم يا رب تكون على حجازه. لا حسب ايه؟ دي لمسه يد على كهربا. هيروح للفار يا جدعان. هيروح للفار. ضربة جزاء. بس هو الولد مش احيه السيناريو ده. ضربة جزاء. تاخد ضربه جزاء وانت ما تستاهلش اي حاجه. انت لحد دلوقتي 18 دقيقه انت ما جيتش وتاخد ضربه جزاء. ايوه لا لمسته. ضربه جزاء. ربك كبير. ربنا كبير والله العظيم. ضربه جزاء. دي محتاجه دي باينه قوي يا عم. ده غير مسار الكوره. ايوه لا غير مسار الكوره يا حكم. يا حكم حكم الفار انا بقول لك رساله محترمه، خليك بني ادم. الكوره غيرت مسارها من ايد المدافع. ضربه جزاء. كهربا ما بيكسبش.
انا بقول لك كهربا ما بيكذبش. كرة تلتها في ايد المدافع والتلتين بره، فممكن نحسبها. يبقى ضربه جزاء. اسقاط. وده ضربه، يبقى ضربه يا جزاء. دوري يا مصري. لما قال لك ايه؟ قال لك انا مش مقتنع ولا قال لك ايه؟ انا مش مقتنع بيه. يا رب بس، يا رب مش مقتنع بيها. يا رب تلت والتلتين. يا رب يا رب يا رب يا رب. ميلانتي. يا ولد بس شايف انا النظام الجديد، بص الحكم وهو بيتكلم انا وسامع هو بيقول ايه، تحس ان في رهبه كده. الله ظهر الحق. ظهر الحق، ماشي خلاص. ظهر الحق. خلاص. يا رب تيجي بقى. جدع على كهربا، اخد ضربه جزاء. بص كهربا اخد ضربه جزاء، هو ده فايده لما يكون عندك لاعب في البوكس. يا مود استيعاق، يا ابني ده على الله. يا مود استيعاق يعاق. يا جدعان يا جدعان بس بنواجه رسالة. موديست عنده 36 سنة، في الملعب 38 سنة. ده كهربا احي. هيضيعها ما هيضيعها. بيعرفش يشوط ضربة جزاء ده. كان السوبر المصري 2017 بين الزمالك وفرير قعد يقول له يا كهربا ما تشوتش ما تشوتش، وشاطها وضيعها. هيجيبها يا رب يا رب. عيوب. طب علي معلول ما يشوطهاش ليه؟ علي معلول بيخاف. علي معلول في اخر علي يا علي معلول بيخاف. علي معلول هو بيجيبها بيعمل لي كده. لان كهربا لو شاطها كان هيضيعها. بس يبقى دي كانت خدعه من كولر ان هو يوتر الحارس. علي معلول هيضيعها دلوقتي. هو كهربا من النوع الاناني اللي بيحب ضربات الجزاء. احي كوكا رايح يقول لعلي معلول يعمل ايه. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب كرمنا احنا غلابه، يا رب يا رب كرمنا احنا غلابه والله غلابه. يا رب والله غلابة. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. يا ولد يا ولد اهو عملها لي، عملها لي ما كدبنيش وعملها لي، عملها لي يا ولا علي. هو دي بس نطلع بقى 1-0 كده. 1-0 مش عايز اي حاجه من الشوط الاول غير كده. تسلم فمك يا علي. بص اخي الواحد كان بص حاطط ايده على قلبه والله العظيم تضيع. علي بقاله فتره اصلا مش مهم. هو انا هحاسبه عليها هديله، كان هياخد 3 بوينت لو كان شاطها في جنب. اسمع يا ولد عشان قلت شاطها في الملعب هيشوط. تسلم رجلك يا علي. ولا اتحاد جده ولا اهلي جده ولا عملها لي، عملها لي وبعدين روح العب على البيس ده ولا ايه ده. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه القرف ده؟ يا ولا حلوه، هي حلوه، لا هي حلوه. عملها مره في ماتش البايرن نوير ضحك. اللي دي الكوره رحت بيها. ايوه دي الكوره تقريبا رحنا يا ابني اتفرج على ملخص اداء الاهلي قدام بايرن ميونخ هتلاقيه كله في الدفاع. ولا هاني ولا هاني. ادي بقى حسين شحات شوت انت اعمل اي حاجه. يخرب بيت وجهه نظرك الكرويه يا رب. يخرب بيت وجهه نظرك الكرويه. بيرسي ده اتشنجل في الكوره. يا رب اتهن نفسي انتحر يا جدعان. محمد هاني حكيم التفكير، عارف اللعيب البطيء التفكير، عارف النظريه اللي طلعت ان ميسي تفكيره سابق بثواني عن الكوره، ده متاخر بدقايق عن الكوره. صدقني احسن مدافع في افريقيا مش في مصر بس. مصر ايه؟ مصر دي ولا حاجه. الشرق الاوسط. احسن مدافع في افريقيا يا ابني انا مش بطبل يا ابني بكلمك في واقع. مين احسن مدافع في افريقيا؟ الونش. بص هروحك. مين احسن لاعب في افريقيا يا يوسف؟ احسن لاعب في افريقيا. لا احسن مدافع في افريقيا. احسن مدافع في افريقيا في حالته ولا دلوقتي؟ مين احسن مدافع في افريقيا لا. دلوقتي؟ دلوقتي يا عمنا مين احسن مدافع في افريقيا؟ مين عصام دلوقتي؟ دلوقتي يا عمنا. بس شكرا. روح بقى. ايوه مرتده بقى، اشوف مرتده قبل ما اموت، قبل ما اموت اشوف مرتده من الاهلي. يا ولا يا امام روح يا امام، روح يا امام. شوف يا امام، بص يا امام يخرب بيتك يا امام. يا دي يا لهوي. بيرسي تاو احسن لعيب في افريقيا. يعطل هجمه للنادي الاهلي. بيلعب ليبرو معاهم تالت، معاهم 3 دفاع. الاستاذ ماله؟ انت مع مين؟ جاي مع مين؟ نحب نتعرف عليه. ممكن انت غامض كده، ممكن تعرفنا ايه وضعك في الماتش، وضعك في الحياه؟ عشان الناس من اللايف الاكشن اللي فات في ناس عايزه تعرفك يا ابني انت مطلب جماهيري. انا ما بحبش اتكلم عن نفسي كتير، وانا كده احب اشتغل في الخفاء. تشتغل ايه بقى؟ مش عارف بس انا بشتغل في الخفاء. طبعا استاذ مينا عصام راجل عالمي. انت بتقول اسمه علنيا كده انت انت عبيط ولا ايه؟ ده كفايه انك تلعب وشه. حلوه ماشي وحشه قوي. بص التناقض في ثانيه الا ثانيه، في ثانيه الا ثانيه. ما اعرفش يا لهوي. يلا بينا حجز. الحمد لله. ايه عايز ضربه جزاء ولا ايه؟ يلا حجاز يلا خليك سالك يلا. حلوه لا امام لا اديها اديها حلوه حلوه. ايه ده؟ ده مفيش حد. حلوه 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 حلوه.
هيطلعها. يلا حرام عليك يلا، يلا الباص حرام عليك يلا، حرام عليك حرام عليك. مين اللي عمل الباص ده؟ شدوا يا ابني، شدوا يا ابني. ضربة جزاء دي. بس مش متعمده خلي بالك، بس ضربة جزاء. مش متعمده بس ضربة جزاء. لا لا مش ضربة جزاء بأمانة، حجازي شد. انا طالما قلت لك بأمانة يبقى انا صادق. يا ابني ده كداب ده، يا ابني هي ضربة جزاء والله. يلا مش وقتك يلا، مش وقتك يلا، اخلص يا حكم. قول بقى. كان نفسي اسمع صوت ابو يخرب بيتك. ما حسبهاش ولا حسبها ولا ايه؟ حسبها ما بقول لك. بس لا لا يا جدعان، بس انا مش بلد بامانه، مش بلد اللي عندي فيها الصراحة عادي عبد المنعم. احيي عبد المنعم. لا هو مش ذنبه، هو عبد المنعم ما عملهاش تكبر يعني، هو مش عامل ضربة جزاء، بس حرام الصراحة. بص هو مش قصده بجد، هو ناطط مش قصده. حرام يا اخي يا جدعان، الشوط الاول ما يخلصش عادل ابدا. ارجع ايه والله. يا بنزيما ده اكيد زعلان في حلاوه امبارح. شفت بعت لك اللي مستنيني في الحلم امبارح اهو. تخيل مش بنزيما يضيعها، الشناوي يصدها. لا ما ممكن يطيرها بره، انت فاهم القصد؟ ان الشناوي يصدها زي ما قلنا يا رب في بلانتي معلول ودخلت، نقول يا رب الشناوي، يا رب يا شناوي. إيه بص اقرا عدية ياسين. اقرا عدية ياسين يا ولد، يا ابن اللعيبة، يا ابن اللعيبة. يا لهوي يا لهوي يا لهوي يا بس يا لهوي يا لهوي يا لهوي. انا مش مصدق، قلت لك كنت بص الشناوي، يخرب بيت عظمتك يا ابني، يخرب بيت عظمتك. ده احنا من غيرك ولا حاجه صدقني يا والله ابني. العظيم ربع حظ النادي الاهلي ده، وفي حد يبقى فقير في الدنيا كلها. انا مش مصدق، انا مش مصدق ولا الشناوي. بص الشناوي شالها تاني، شالها تاني، ما اعرفش هو مش ماسكها يبقى شالها. مش مشكلتي. بص الكوره، بص الكوره يالا. جماهير الاهلي كلها عايزه تبوس دماغك يا شناوي. حجازي واقف ايه؟ يا لهوي يا لهوي يا لهوي، يخرب بيتك، يخرب بيتك يا كهربا، يخرب بيتك. احيه هو عدى من معيوف، هو عدى منه، هو عدى من معيوف بص قطعها. يا لهوي حجازي دماغه مش في الماتش، خلي بالك. في ايه طيب؟ دماغه مع اللعيبه بتاعت الاهلي، تحس في حاجه نفسيات كده عند حجازي، في حاجه غريبه. خلي بالك انت بتتكلم مع دكتور مينا عصام، دكتور اخصائي طب نفسيات وعقليات. طبعا الدقيقة 45 والخمس دقايق خلاص. والحكم صفر، لسه بنتكلم. نهاية الشوط الأول، اهدى يا حبيبي. نهاية الشوط الأول يا ابني ثانية. مالك أنا؟ نهاية الشوط الأول طبعا انتهاء الشوط الأول 1-0، هدف علي معلول، ضربة جزاء وضياع كريم بنزيما، ضربة جزاء تصدى لها الشناوي بنفسه. طبعا ان شاء الله الشوط الثاني كلام تاني، وان شاء الله اداء الاهلي يتغير، لان اداء الاهلي سيء واداء اتحاد جده سيء، وان شاء الله يبقى ماتش كويس، وان شاء الله الاهلي يتاهل. بدايه الشوط الثاني طبعا اتحاد جده عمل تغييرات، طبعا عايز يرجع في المباراه، ونازل الصراحه باداء احسن من الشوط الاول. واصابه علي معلول تقريبا، لا اصابه احمد، لا اصابه يا حبيبي، بس يا حبيبي احنا في الروضه. يلا اقعد يلا، روح يا كهربولي. يلا كعبة قوي حلوه. طب ايه ده؟ طب ده يرضي مين ده يا ابني؟ يرضي مين؟ بتعتذر على ايه؟ يلا انت مش بتلعب ماتش في الدوري المصري قدام الزمالك، يلا احترم، انت بتلعب كاس عالم، يلا الكرة. وده موضوع مهم نتكلم فيه بقى دلوقتي، لان انا بقالي فتره ما نزلتش حلقات. الاتحاد الافريقي ازاي كولر ما يبقاش من ضمن افضل 3 مدربين في القاره، وهو واخد 5 بطولات السنه اللي فاتت؟ 5. كانتو. يلا بينا شوت. حلوه. ايه القرف ده؟ كده ابتدت اتحاد جده دخل في الماتش احسن من الاهلي مليون مره في الشوط الثاني، وقت طبيعي فريق خسران، لكن هنا دور الاهلي بقى انه يمسك نفسه وما يركبهمش على الاقل لحد الدقيقه 60، لحد الدقيقه 60 نمسك نفسنا 1-0 زي ما احنا. والله ما الاهلي جاب الجون الثاني، حسين الشحات جاب الجون الثاني. اوف كانتي مصدوم يا عيني. حسين الشحات جاب مرايته حبايبه. لا ايه شغل الهمج ده كده؟ الاهلي جاب الجون الثاني واحنا ما شفناش الجون الثاني، ما شفناهوش عشان ما نبقاش كدابين، احنا ما شفناش الجون، حطها في مقتل، فاحنا لازم نشوف المقتل، احنا ما شفناش الجون. يا رب نشوف الجون. بص انا ما يهمنيش، اهم حاجه اشوف المقتل. يا رب نشوف اهم حاجه تشوف ايه؟ المقتل. تقريبا التالت جاي، احنا بعاد قوي، احنا ضاعت مننا. احنا ضاعت مننا الماتش كله، احنا اهم حته في الماتش ضاعت مننا، الحمد لله.
التالت الجون التالت في المقتل لتالت مرة، واحنا مش عارفين نعيش مع اجواء المباراة خالص. الحمد لله يعني اسوأ مما تتخيل. ده بص في عز اهو اوف في المقتل. بس قلت لك يا معيوف، قلت لك يا معيوف 3 4 خدتهم مع الهلال هتاخد زيهم، ما صدقتنيش. احنا ان شاء الله انت ايه، طلعت معيوف. انت حد طلع معيوف فيك. بص يوم امام عاشور ما يجيب جون يجيب في كاس العالم. وانت مهزقه من 5 دقايق. لسه مهزقه؟ لا انا ما زال بهزقه عادي. الدقيقه ال 72 والاهلي كسبان 3-0، واحنا ولا شفنا الجون الثاني. شفنا الثالث بتاع امام عاشور شفناه بس ما شفناهوش لايف. الدنيا امام عاشور طلع خلاص، الاهلي ايه بيضمن. نزل كريم فؤاد ونزل مين والسوليه ومين وطاهر. طاهر نزل وللاسف طاهر نزل. فخلاص 3-0 الاهلي بنسبه كبيره يعني ضمن بنسبه كبيره التاهل الماتش جاي. بس لازم نحافظ ما يجيش جون كده يضايقنا. اهو بيرسي تاو راح. مفاجأة الصراحة. هو الاهلي خطف اتحاد جده، الاهلي اتخطف اتحاد جده يلا بينا. فيهاش حاجه. الاهلي قدم الشوط الثاني خط. هي الفكره كلها في الشوط الثاني 5 دقايق اللي جاب فيهم الجونين دول. حسين الشحات جون جابها في مقتل، ما شفناش المقتل لحد دلوقتي. وانا نفسي اشوف المقتل. وامام عاشور جاب جون حلو من كهربا، عمل له اسيست يعني، جون حلو. اهم حاجه ان الاهلي يكسب، مش مهم امام عاشور يجيب ولا ما يجيبش. لا طبعا لظروف تقنيه احنا ما اتفرجناش تقريبا على 5 دقايق او حاجه. طبعا دلوقتي رنت في ودني جمله فادي العتيبي: يبقى الاهلي هو الاهلي. اتحاد جده قعدوا يشتموا. بص جماهير اتحاد جده ماشي طالع. يلا بينا. بص جماهير اتحاد جده ماشي خايفين من التحفيل. هنتقابلوا على تويتر. طبعا الصراحه يهمني جدع على محمد هاني، يهمني الشناوي يطلع بكلين شيت في ماتش. والشناوي كان بطل من ابطاله وخلاك في الماتش بعد تصدي ضربه جزاء كريم بنزيما. الاهلي جامد، الاهلي الصراحه ده اللي انا قلته في اول الحلقه تقريبا على ما اتذكر. قلت يبقى الاهلي هو الاهلي. كينج اللعبه ينفع اوجه حكمه ولا مش؟ اوجه اتفضل. حكمه بتقول: لم نفترق ولكننا لم نلتقي ابدا. طبعا اتحاد جدة عشان بس نقول كلمة حق ما كانش يستحقها خالص ولا جه في المباراة. بس الاهلي يستحقها. الاهلي طبعا يستحقها، مش تطبيل، ولكن مش تطبيل. الاهلي خطف في المباراة، هو كان ماتش زي الزفت يعني، لكن الاهلي خطف في المباراة واتحاد جدة ما استحقهاش. واي تبريرات من جماهير اتحاد جدة نحب نقول لكم الكبسويه مش هينفع نقول لكم. وبقول هتاف لجماهير الاهلي تقولوا 1 2 3 الكبسه اخدت 3. طبعا لظروف النت فاحنا نقدر ننهي اللايف رياكشن هنا. وطبعا احنا عشنا اجواء لطيفه جدا في ماتش ما شاهدناش منه كتير لظروف طبعا ان احنا مقطوع عننا كل حاجه، تحس ان احنا عايشين في غابه. تحس ان في حاجه غلط. بامانه. ففوز الاهلي 3 الا لو الاهلي ما كانش جاب الرابع واتحاد جده جاب جون يعني 3-1 4-0 3-0. فننهي اللايف عند هنا. لو قدرنا نوصل للماتش او عرفنا اي حاجه هنوصل له، ما قدرناش يبقى فوز الاهلي. والى هنا لو وصلت معايا لهنا تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناه وتفعل زر الجرس. وهنا اقدر اقول لك سلام. سلام.